اهلا بكم. مجرد فكرة جديده. كنعتقد على انه لابد ندوزو لواحد الموضوع مهم بزاف، لان علاش؟ حيت بلغ السيل الزبا، طفح الكيل. هذا الموضوع هذا هو اللي غادي نرفعو فيه واحد الخلط وواحد الروينه وواحد الحريره اللي راها عندنا واصله لشي مستويات لا تتصور، لا يستثنى منها حتى الحاملين لشهادات عليا ديال التكوين العلمي، لأن مسألة ما هي لا مهندس ولا طبيب ولا حتى أستاذ كبير في الجامعة ولا قاري الدمياطي كيف تنقولوا، ولا سيدي خليل ولا شي حاجة. شنو هي هذه المسألة؟ أنا غنقولها في سلسلة الأسئلة، والحلقات المقبلة غنهضروا في هذا الشيء. شكون هو الفنان؟ وشكون الحريفي؟ وشكون الدخيل؟ يعني سمسار غير داخل صحة في ميدان. شنو هو الفن؟ شنو الفرق بينه وبين الصنعة فقط الصنعة؟ وشنو الفرق وبينه وما بين النصب باسم الفن؟ شنو معنى الفكر؟ شنو معنى الفلسفة؟ وهادو كاملين شنو علاقتهم بالوعي المواطنين، بالتقدم المجتمع، ها؟ بالتعايش، بالتسامح، بالنقاوة، بالسلوك المزيان، بالاحترام، باحترام القانون. باش كنمشيو لدولة أجنبية وكنحماقوا عليها، ماشي لأن عندها الطيارات والصواريخ، لا، حتى الشوارع نقية، الناس كيقطعوا من البلاصة اللي خصهم يقطعوا منها، الناس كيوقفوا في الضوء الأحمر، الناس كيوقفوا في كذا، الناس كيديروا الصف، الناس كيبتسموا على بعضهم، كيفرقوا السلام إلى آخره. كل ما هو إنتاج الصورة، تلفزيون، سينما، يوتيوب، غيره، كيساهم في هادشي أو كيهدمو. علاش؟ كيفاش؟ الحلقات المقبلة كلها تكون مخصصة لهادشي، في الفن، في العفن. واخا.